السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة. ان شاء الله. في هذه الحلقة غادي نبداو نبراتيكيو لي فونكسيوناليتي ديال سوليد ووركس، وبالضبط غادي نبداو في دوكيمون بيس. الوغ تو دابور كنفتحوه كوم سا، كنكليكيو على اوكي باش نحلوه. الوغ هذا هو لو منيو ديال دوكيمون بيس. هنا عندنا واحد لاربوريسونس ديال لا بيس. هنا في هاد الحالة سميتها 3 باسكو تكتبات الياتوار، سينو راه كنغونوميوها. اش عندنا هنا عندنا دي منيو، عندنا فونكسيون وعندنا اسكيس. هاد لي دو هما اللي غادي نركزوا عليهم في هاد الحلقه ديالنا. سينو يونا بوكو ديال دوطخ منيو، كاين طولغي، كاين كونستركسيون سودي، كل حاجه عندها بيان سور عندها دروس ديالها وعندها لي فونكسيوناليتي ديالها. حنا ان شاء الله غادي نركزوا بيسكو اوني لي ديبيوتون، غادي نركزوا على هاد لي دو منيو. نبداو باسكيس. اسكيس بيان سور حنا باغيين نقادو واحد البياس 3 دي. الوغ اول حاجه خاصنا نرسموها. باش نرسموها خاصنا نحطو ان اسكيس. كنقلبوا على واحد لو بلان. Parmi les plans, bien sûr, il y a 2-3 plans, mais il y en a une infinité de plans. ده هو بوحدو سي ان كور نقدروا ندويو عليه من بعد. بون كنحطوا اسكيس ديالنا كومسا. دابا حنا ملي كنشوفوا هاد ليكون حنا دخلنا في هاد الاسكيس وملي كنمشيو هاد الغابوريسونس بحال قلتي كتعطيك ليستوريك ولا لي فونكسيون اللي خدمتي فيها في لا بيس ديالك. هنا عندنا اسكيس 1. اون فوا كنشوفوا راسنا في هاد ليكون اكتيف، راه اوني في ليسكيس. ملي كنخرجوا حنا خرجنا من ليسكيس ورجعنا ل 3 دي. نراجعوا ليسكيس ديالنا كيف قلتي، كنوركو على اسكيس ونسيليكسيونيو لو بلان ديالنا. الوغ كيتحل لنا ليسكيس. ايسي نقدو نديسينيو كيف ما بغينا، ريكتانغل، لي تري. المهم كنخدمو اون 3 دي، عفوا اون 2 دي. سيبريميو هاد الريكتانغل ديالنا. بون انا غادي نخدمو ان بروجي اي او ميم طون شاك فونكسيون غادي نطرقوا ليها وندويو عليها. البروجي ديالنا حنا بغينا نخدمو واحد الفيبروكان. الوغ غادي نبداو بدي بياس سامبل ونبقاو غادي طالعين شويه بشويه حتى نكومبلكسيو لي بياس ديالنا، و ابري بيان سور ندوزو لاسامبلاج. وي اونفان هذيك الميزون بلان 3 دوكيمون لا يكون هو هذا. الوغ هذا هو لوبجيكتيف فينال ديالنا، نوصلوا هذا لو بوين ديالنا. الوغ نبداو بشي حاجه سامبل. نبداو بهذا الجوان باغ اكزومبل، جوان بسيط كما كتشوفوا الديامتر ديالو 85 ياك، وعنده واحد ليبيسور ديال 4.3. الوغ نمشيو نقادوه. هذا الي سامبل. دابا عندنا ليسكيز ديالنا الي اكتيف. نمشيو للسيركل وغادي نديرو 2 سيركل. قلنا l'intérieur الديامتر ديالو 79 et l'extérieur الديامتر ديالو 85. هادشي اللي غنديرو 79. هاديك روتاسيون انتيليجونت. كنمشيو كنسيليكسيونيوها وكنمشيو لهاديك داك السيركل ولا التري ولا اي حاجه اللي بغينا نكوطيوها وكنوركو عليها. كيعطيونا ديريكتومون لا كوطاسيون ديالها. اي بيان سور كيعطيك الحق تموديفي ديك لا كوطاسيون. حنا قلنا غادي نديرو 85. الوغ عندنا كملنا ديسينينا داكشي اللي بغينا اون 2 دي. maintenant on va passer ل 3 دي. كيفاش غادي نديرو؟ سي سامبل. كندوزو المنيو سويفون اللي قلت لك غادي نخدمو عليه، هو فونكسيون وبالضبط بوساج. لا فونكسيون ديالها هو ليكستروزيون، يعني اي حاجه درتيها كنكستروديوها كنطلعوا بها اون 3 دي. يلا نكليكيو عليها. اي كما كتشوفوا ها هو بغا يدير لنا ليكستروزيون ديالها.
حنا قلنا يكون عندنا 4,3 في l'épaisseur ديالها 4,3 et on valide. alors ها هو كملنا الجوان ديالنا. بقى لينا غير نمشيو للماتيير ولا نكولوريوه. سي سامبل، كنمشيو كنسيليكسيونيوه وكنمشيو لابارونس، كنمشيو الكولور، نديرو اون نوار ولا اون كي صافي اون فاليد. كوم سا راه كملنا البروميي لوسون ديالنا، هو نصاوبو اكتشفنا ليكستروزيون، اكتشفنا كيفاش نخدمو في ليسكيس، انغوجيستريو. بون نديرو واحد دوسي جديد نسميوه، حنا بغا نصوبو ان فيبروكا ونصوبو بروجي ديالنا، بروجي توتوريال، ونبداو بلو جوان ديالنا نسميوه جوان انغوجيستري. alors اوتوماتيكمون تبدلات النوماسيون ديالنا الجوان وعندنا جوان. alors لا فونكسيون الوحيده اللي خدمنا هنا هي البوساج. نكملو دابا ندوزو دوزيام بياس.